عدول. هلا بعبس. حبيبي، شو ليه ما عم تطلوا لك زمان؟ خيي شغل، قربنا و100 شغله. كم معلقة سكر عدول؟ 2 عبس please. okay حبيبي. ليك عادوا جابوا لك السندي؟ ايه. ايه هدي هذا لك رئيس. حبيبي عادل، اهلا وسهلا. حاضروا هذا الفيلم انت؟ لا. عم تحكي جد؟ شوف شو بيعمل بالاخر هذا قد منه محتاج. ما طب ما تخبرنا قصة كمان. طيب ما بخبرك اياها، بس شوف احضره. ما عندك شيء الليلة؟ ليك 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 هون، ليك يا عدول. يا حبيبي ام فارس كيفها ولو؟ سلم عليه. الله يسلمك. لحظة لحظة. شو؟ شو عم تعمل؟ عم تعب حالك يمكن over. ليه؟ شو هاد؟ لحظة لله. ايه. ايه شو؟ اريح لك هيك. او لا؟ طبعا. شراب. لا لك شراب. ساعة بتحط. شو أزبط ايه؟ بدها شوية سكر بقى. عم بقلبك. لا يمال.